2024 كاع القوانين تبدلوا. ان شاء الله بربي يكون فيها خير، ان شاء الله تسقم الحاله. بصح انا شفت الحراقه jamais هضرتوا عليهم، هذوك تاني ولادنا ويسالوا في الجزائر وراهم متغربين، normalement تاني نوقفوا معاهم. كاين مساكين اللي راهم خصهم الباسبورات، راهم متعذبين مع الباسبورات، راهم يخلصوا، راهم يسوفروا. كاين اللي passeport مات له، كاين اللي ما عندهاش كاع passeport، la plupart كاع راهم يشكوا الباسبورات. كاين مساكين واحد الحراقه فيهم سوابق عدليه، la plupart راهم في تونس، في ليبيا، راهم في المغرب، راهم في اسبانيا، في فرنسا، فيهم سوابق عدليه. كاين اللي راح بدل حياته، كان هنا دعوة شر و milieu، كاين اللي كان هنا يتاجر بالمخدرات وراح بدل حياته، صاير عايش عيشه واحدة اخرى. كاين اللي صنعوا قواعدهم، تزوجوا، راه عندهم وليدات. normalement سيد الرئيس تبون تحفوا عليهم هادو، دير لهم غرامات ماليه. شحال فيك حبس، خلص غرامة ماليه ويسقم كواغطه، يدخل هنا ويخرج، ما غاديش يعاود يعيش هنا، صاي بدل حياته. هادو تاني مساكين ما كاش كاع jamais شفت واحد انا في قناة هضرنا على الحراق. هادو تاني ولادنا نسالو، normalement عندنا سيد الرئيس تبون وزير العدل، عندك مسؤولية عليهم، سهلوا لهم شوية الامور، سهلوا لهم شوية الامور مساكين. هادوك تاني كاين اللي راه حراق تما ما راش هاني، ما يترقد لا ليل ولا لا نهار. كاين ناس ابرياء راهم تما مساكين، جابدينهم في قضيات كاع هما كاع خاطيهم، راهم تما بدلوا حياتهم. كاين اللي غلط غلطه واحدة جابوها له طول حياته، راه قاعد recherché. شوفوا لنا معاهم، خلصوا les amendes ولا ديروا عفو شامل مساكين، صايرة بدلين حياتهم. كاين واحدين يصنعوا كواعطهم، صاي يدير له amende غلط، كاش كاع اللي ما يغلطش في هذه الدنيا، ان الله غفور رحيم. تاني هادو نغفروا لهم، بدلوا حياتهم وبدلوا معيشتهم، كانوا في عيشه تاع بؤس، كانوا عيشه تاع غبينه، الغبينه خرجتهم للطريق. كاين اللي غلط غلط دخلوا غلطه في هذا الطريق، كاين اللي ماشي داير كاع رايح في هذا الطريق. ديروا لهم عفو الشام ولا يقولوا لهم باسبورات مساكين. هادو تاني هذا راس العام راه داخل علينا 2024، فرحوهم خوتي، فرحوهم، فرحوهم وهضروا عليهم انتم اصحاب les pages. هادو تاني حراقه خوتنا، راهم مجرجرين، راهم مجرجرين مغبونين باغيين باسبورات، كاين اللي راه م recherché، كاين اللي كان هادو تاني راهم خوتنا، ولا قلنا سقسوا عليهم كي راهم عايشين برا، والديهم هنا راهم قاعدين يخموا فيهم، دوك يهودوهم يدوهم للحبس، دوك يهودوهم يدوهم للحبس، والديهم هما مشانين تاني يجملوا عليهم، نهضروا عليهم ان شاء الله بربي. سيد الرئيس تبون بوجه ربي، شوفوا ولادنا اللي راهم خارجين بلاد وراهم متفركتين، نعاودوا نلايموهم وندخلوهم 2024. الرجال كاع هربوا مساكن اوروبا، راهم قاعدين مجرجرين، خليهم يدخلوا لنا، يدخلوا للبلاد هنايا، ان شاء الله بربي البلاد تولي بها بخيرها. كاينين رجال بزاف راهم من ضحايا تما، ماهوش باغيين يعيشوا تما، بصح على جال راهم recherchés هنايا فيهم سوابق عدليه، راه متغرب 10 سنين على جال هاد الصوالح. ديروا لهم les amendes وشوفوا معاهم استقالة والديكم.